السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وبصحيحتكم يا رب. اليوم راح ندير معكم طبيخه تاع الفول وجلبانه وقرنون. هاد الطبق تاع امهاتنا، طبق تقليدي. جربت نديره لكم بطريقة سهلة باش اي مبتدئة ما تعرفش ولا طريقه سهلة اكيد راح ديرها وتنجح فيها ان شاء الله. دوك نجوزو نشوفوا المقادير. هنا عندي الفول، انا ما ياكلوليش القشرة الفوقانيه donc نحيت غير الحب. عندي قرن حار، عندي القرنون كنت نقيته ودرت له القارص، عندي الجلبانه، عندي الثوم، طبيخه حب المهرز، عندي ربطه حشيش كبيرة، عندي cuillère à café تاع طوماطيش، عندي ملح عكري، فلفل الكحل، وعندي شوية روز، واكيد الزيت. هنا في طنجره نديرو الزيت. طبيخه ما فيها لا لحم لا دجاج، donc لازم déjà لازم تكون عندها الوجه، donc نديرو شوية بزيادة. انا درت 5 مغرفات تاع زيت، parce que تجي لازم شوية ميدمه يجي عندها الوجه كما يقولوا. هاوليك هنا الثوم كنت درستو، هي normalement بالحار mais لا غالبا انا في الدار ما ياكلوليش الحار، درت غير هذاك القرين الخضر يطلق شوية بنه وخلاص. نوس نقليو هذاك الثوم بالاكو ينحرق لكم، parce que الثوم الا نحرق تجي فيه المرارة. هاني زدت له هنا شوية ماء، الفرن ناقص اكيد، ونخلطوه. هنا زدت هذيك مغرفه تاع قهوة طوماطيش مصبره، نحو لها l'acidité مع الثوم باش ما تجيناش قرصة من بعد. voilà نحرحوها مليح مع هذاك الثوم. دوك ندير الفول، هي normalement الفول بقشورو بصح انا ما ياكلوهوليش donc j'étais obligée نقية. درت غير الحب، درت فوقو الجلبانه. الجلبانه كانت عندي في congélateur congelée. هيا دوك هنايا نزيد لهم التوابل، الفلفل الكحل والملح وفلفل عكري. voilà نخلطو كامل هذوك مع التوابل هكذا. دوك نزيد لهم الحشيش. الحشيش الطبيخه تحب بزاف الحشيش، نديرو une bonne quantité درك ومن بعد نزيدو. voilà نخلطو كامل مع هذوك الجلبانه والفول، ونغطوها ونخلوها à petit feu تكتك. هاي ليك هنا déjà بدات تطلق معاها، parce que الجلبانه ما نديروش كامل الماء parce que الجلبانه congelée وتطلق الماء اكيد. دوك ندير هنا شوية ماء، الطبيخه ما تحبش بزاف الماء parce que الفول في وقته طري، الجلبانه كيف كيف، القرنون كيف كيف، donc ما كان نديرو بزاف الميماني ومن بعد تولينا صامته. نغطوها ونخلوها طيب. هاي ليك هنايا déjà الخضرة راهي 80% طايبه، الفول راهو في وقته، الجلبانه كيف كيف، donc يطيبوا بالخف. نزيد شوية روز، غير شوية ما نديروش بزاف هكذا. نحرك دوك باش يدخل هذاك الروز في المرقه يطيب. نزيد نحط القرنون اللي كنت اكيد نقيته وغسلته وعقمته بالقارص باش نحيلو هذيك الكحوليه، نحطو كامل هكذا من الفوق. voilà وندير هذاك القرين حار ونخليهم يطيبوا بعقلهم. نقص للنار باش ما نزيدش ما نقعدش ندير في الماء. voilà هاي لك هنا طايبه، ما نقعدوش غير نزيدو في الميماني، كي نقصوا للنار باش الطبخة هذيك تجينا بنينه. دوك ندير الحشيش اللي قعد القزبر ونطفيه ونخليه. دوك نشوفوه مع بعض في طبق تقديم. هاوليك هنا في طبق تقديم. شوفوا جا عنده الوجه جاي شهي. القرنون هذاك جا طايب زبدة même الفول والجلبانه. شوفوا كي نقسم لكم. voilà يعني الخضرة كاع في الموسم تاعها، donc ما تكون طرية، اكيد تكون طرية. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ولا عجبتكم خياتي plus de partage plus de j'aime. نتلاقاو في وصفه واحدة اخرى في فيديو واحد اخر. نقول لكم سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.